قبل ما تروح تشتري كميات كبيرة من الأكل اللي مفكره كيتو ويخرب عندك في الثلاجة أو برا الثلاجة وتضيع فلوسك على أكل ما رح تاكله نهائي أو ما بتتحمل تاكله نهائي، خلينا نبلش ونجاوب سؤال من خبرة السنين، سؤال سأله الملايين: ما هو المسموح والممنوع في الكيتو؟ بين الفاكهة والخضار، بين المكسرات والأجبان، إيش الممنوع والمسموح؟ يلا رافقونا بعد الفاصل وراجعين. في بداية حلقتنا لليوم وقبل ما تبلش بالحمية الكيتونية لازم تكون عارف إنه الحمية الكيتونية بتعتمد بشكل أساسي على الدهون، واللي بتمثل 70% من السعرات اللي أنت بتستهلكها يومياً، وبتعتمد بكمية معتدلة على البروتين اللي بيمثل من 15 ل 20% من سعراتك اللي بتاكلها في اليوم. مشكلة المشاكل وعقدة العقد هي أكيد من السكر والنشويات اللي ممنوع تتجاوز 10%، فهي محصورة بين 5 و10% من سعراتك اليومية. ابتداء بنقدر نقسم الأكل اللي بتاكله أنت بالحميات الكيتونية ل10 مجموعات رئيسية، كل واحدة منهم فيها المسموح والممنوع. حنبلش نتناقش عن المسموح أولا، بعدين بنلف لفة عليهم ثانية بنتناقش عن الممنوع ثانيا. المجموعة الأولى بتمثل أهم المجموعات في الحميات الكيتونية، وهي اللحوم، خصوصا اللحوم الحمراء والأسماك والدجاج. النوع الثاني من الحميات أو المجموعات هي أكيد الدهون اللي ما بنستغني عنها، فهي بتمثل 70% من حميتك اللي بدك تبلشها. المجموعة الثالثة اللي هي الخضار والورقيات، وهي أساس هذه الحمية. المجموعة الرابعة نقدر نحكي على البقول. الخامسة أكيد الفواكه. السادسة المكسرات. السابعة بدائل السكر. الثامنة محبوبة الفتيات والنساء الأجبان والألبان. التاسعة المشروبات المسموحة والممنوعة. وأخيرا اللي بيبدعوا فيه السيدات الحلويات. معلومة على الهامش: أول ما تبلش بالحمية الكيتونية ما تروح وتمشي باتجاه السوبر ماركت وتشتري كل إشي بتعرف إنه مسموح، فتضيع مئات الدولارات وإنك تعمالك بتشتري أشياء ما رح تحتاجها وغالبا رح تخرب، زي اللحوم والأجبان والألبان والمكسرات والخضار والفواكه المسموحة. بالنهاية أنت إنسان وعندك قدرة محددة في الأكل، وجزء كبير من الأطعمة سهل الترف وسريع التلف، وخصوصا الأشياء الكيتونية. فأنت في البداية بتقدر تسهل على حالك كتير لما تمسك لائحة الممنوعات وتستثنيها من حميتك اليومية، ومرة على مرة بتكتشف إيش المسموح وإيش الممنوع وإنت عم تدخل تدريجيا بالحمية الكيتونية. خليني أساعدك هلأ وننتقل للمسموح في الكيتو. أول مجموعة بدنا نحكي عنها من المسموحات هي اللحوم والبروتين. فطبعا كل أنواع اللحوم ما عدا المصنع منها مسموح في الكيتو. فمسموح أكيد لحوم الجمال، مسموح لحوم الأبقار، مسموح لحوم الأغنام، مسموح لحوم الدجاج، الأسماك، الروبيان والجمبري. أكيد مسموح لحوم الأعضاء زي الكبدة والطحال، القلب، الكلاوي. أكيد مسموح كمان البيض وهو على رأس القائمة. كل إشي بيمشي على الأرض أو من مصدر حيواني فهو أكيد مسموح في الكيتو. المجموعة الثانية بنحكي فيها هي مجموعة الورقيات والخضار. فأكيد مسموح لك الورقيات كاملة زي السبانخ والخس والكيل والملفوف، بالإضافة للزهرة اللي هي القرنبيط والبروكلي والكرفس. كل أنواع الخضار مسموحة برضو، كمان الكوسة، الباذنجان، القرع، الطماطم، الجزر، البصل، الثوم. كل هذه الخضار موجودة في عائلة الخضار مسموحة إلا اللي حنذكره في قائمة الممنوعات. المجموعة الثالثة اللي ما بنقدر نستغني عنها أكيد هي الدهون. فمسموح لك الدهون الطبيعية الصحية اللي كانت من قديم الزمان، يعني مو مسموح الزيوت الجديدة حديثة الذكر. فمسموح لك أكيد زيت الزيتون وهو على رأس القائمة، زيت جوز الهند، زيت الأفوكادو، مسموح السمنة الحيوانية والزبدة الحيوانية، مسموح أكيد زيت السمسم اللي هو الراشي زي ما بسموه أهلنا بالعراق اللي هي الطحينية، بالإضافة أكيد المايونيز، بشرط أنه المايونيز يكون خالي من السكر المضاف. أما المجموعة الرابعة محبوبة النساء والسيدات الأجبان والألبان. الأجبان كلها مسموحة في الكيتو، الجيد منها والضار كله مسموح في الكيتو.
فبنفضل عادة نروح نركز على الأجبان عالية الكواليتي اللي نوعيتها كويسة، زي عم نحكي عن الشيدر والمازوريلا، البارميزان، البلو تشيز. هذه الأجبان عادة طبيعية، ما رح تأذي صاحبها وما حتطلعك من الكيتو. الأجبان المصنعة زي جبنة المثلثات أو جاهزة الدهن هي مسموحة في الكيتو. مشكلتنا معاها هي إنه الواحد بس يلتزم أكثر في الكيتو، يصير فاهم إيش هو الزيوت المهدرجة والزيوت النافعة والضارة، بيكتشف إنه هاي الأجبان الجاهزة بتكون عادة مضاف إلها زيوت مهدرجة، فبتركها لأنه بيعرف مساوئها، بس مش لأنها مش كيتونية. بخصوص الألبان، فالزبادي اليوناني مسموح في الكيتو، بالإضافة لحتى اللبنة مسموحة في الكيتو. بقية الألبان بشكل عام يعني ما أعتقد تكون مسموحة، وحنحكي بالتفصيل في قسم الممنوع. مشكلة السكريات والنشويات في الكيتو إنه كل الطعام فيه سكريات ونشويات، المكسرات، الأجبان، الخضار كلها فيها نشويات، حتى البيض فيه نشويات. فالبيضة الواحدة فيها 0.6 جرام من السكريات، يعني الخمس بيضات تقريبا بشكلوا 3 جرام من السكريات. وكل المسموح عندك في الكيتو من 25 ل 50 جرام من السكريات، معظمهم مضمون وصولك لهم باستخدامك للخضار والورقيات. التفاحة الواحدة فيها 25 جرام كارب، رغيف الخبز فيه 30، وإذا أخذته مباشرة بطلعك من الكيتو. الموزة المتوسطة أو الصغيرة فيها 15، وكل ما كبرت كل ما زاد السكر اللي فيها. التمرة الواحدة فيها 15. هذا الإشي بيجعل من الصعوبة بمكان إدخال الفواكه في الحمية الكيتونية. أما بند المكسرات المسموحة في الكيتو والتسالي، فمسموح لك جوز عين الجمل، مسموح لك المكاديميا والبندق والبيكانز. اللوز مسموح، وحتى فستق العبيد أو الفول السوداني، مع الحرص أنه الفول السوداني نشوياته أعلى ودهونه أقل، فبدك تكون حريص لما بتاخده أنك ما تكتر منه كتير. الشغلة اللي بدك تهتم فيها في هاي الفئة من المكسرات إنه سعراتها عالية جدا، فتثبيت وزنك ممكن يكون سهل جدا بسبب بكل بساطة إنه أنت ماخذ سعرات عالية في أكلك. البذور زي الكتان وبذور الشيا وحتى الفصفص والبزر اللي بناكله، بزر البطيخ أو بزر القرع، مسموح في الكيتو، بنطبق عليه إنه مرتفع السعرات، فدير بالك لما بتاخده. أما بند الفاكهة، هذا البند الخطير اللي أصعب بند في كل بنود الكيتو. الفاكهة فيها نشويات، فإذا بدك تدخلها حتى وإن كانت مسموحة بدك تحسب كمية النشويات اللي فيها. فحتى المسموح منها إذا تجاوزت وأكلت منه كتير بيطلعك من الكيتو. مسموح إلك الليمون، مسموح إلك أفوكادو، مسموح إلك التوتيات، فالبلوبري والتوت البري، بالإضافة للفراولة مسموحة، الكرز مسموح، جوز الهند مسموح، البذرة نفسها أو الفلش الأبيض هذا، وحليب جوز الهند مسموح. مية جوز الهند مش كيتو. حتى البطيخ والبوملي يعتبر كيتو، بس بدك تكون حريص، أي زيادة في الكمية هذه إذا ما كنت حاسبها بيطلعك من الكيتو. أما البند السابع فهو بند البقوليات. فالبقوليات بشكل عام هي كيتونية، فمؤشر الجلايسيميك اندكس لها قليل، بيجعل من دخول السكر في الدم بياخد وقت من الزمان. هذا الاشي بيجعلها كيتونية، لكن بدك تكون حريص. فالأشخاص اللي بيكونوا في بداية الكيتو أو الحرق عندهم بطيء بيثبتوا في الوزن وممكن يطلعوا من الكيتو أساسا. في بداية الكيتو أنت بحاجة وأمس الحاجة لجسمك يندل على طريقة حرق الدهون، فما تصعب عليك الدنيا بأنك تستهلك كميات نشويات جاية من البقوليات. خليها بس تصير تعمل رياضة وتدخل أكثر في الحمية الكيتونية. مسموح أكيد الحمص، كذلك الفول، مسموح الترمس، وحتى الفاصوليا البيضاء والفاصوليا الخضراء واللوبيا. ممكن برضه نسمح في العدس، لكن العدس بدك تكون حريص انه ممكن يثبت لك وزنك وممكن تسحب منه كميات كبيرة، فلما بنطبخ مع مي وبكون كمية المي كبيرة وبتعمل رياضة وانت نشيط ممكن تستهلك العدس. اما بند بدائل الطحين لصناعة المخبوزات وحلويات الكيتو، فمسموح اكيد طحين اللوز وطحين جوز الهند، مسموح طحين الترمس وطحين السمسم. يعد طبق الحمص الشامي طبق كيتوني بامتياز، خصوصا مع وضع زيت الزيتون والطحينية والليمون. عمليات التصنيع والطبخ اللي بتصير على الحمص بتجعل منه طبق كيتوني بسبب تقليل كمية النشويات اللي في الحمص ورفع كميات الماء وإضافة الدهون.
فأثناء سلق الحمص بيزداد حجمه بسبب امتصاصه للماء، وجزء من النشويات اللي داخله بيتم ذوبانها وخروجها برا الحمص للماء اللي ما بنستخدمه في عمليات تناول الطعام. الشغلة الثانية بنرفع كميات الدهون بعملية إضافة الطحينية مع زيت الزيتون، وبإضافة الفيتامين سي الموجود بالليمون بيجعل معاه أفضل طبق صحي ممكن تاخده. استخدام طحين الحمص في صناعة المخبوزات والحلويات لا يندرج تحت هذه القاعدة. فأنت جبت الحمص المجفف وعملت منه طحين، عملت له ريفاينمنت، صار أكثر تركيزا، واستخدمته بالنشويات اللي فيه في صناعة المخبوزات، فهو أكيد ليس كيتوني كمخبوزات، كيتوني في طبق الحمص مع زيت الزيتون والطحينية. أما المشروبات المسموحة في الكيتو، فبشكل عام المشروبات الساخنة مسموحة في الكيتو إذا استثنينا الحليب منها. فمسموح أكيد الشاي بدون سكر، مسموح القهوة، مسموح الكركديه، الزهورات، الزنجبيل، عصير الليمون مع النعناع مسموح في الكيتو، الكاكاو مسموح في الكيتو، كذلك حليب اللوز وحليب جوز الهند. أما بدائل السكريات والحلويات فمسموح لك البدائل السكريات المشتقة من النباتات أو الكحولية منها. مسموح لك الإريثروتول والستيفيا والتروفيا المصنوعة من كلاهما، بالإضافة أنه مسموح لك الزيلاتول وهو قراري الشخصي أو خياري الشخصي، مسموح لك المونكي فروت، لكن بدك تدير بالك منيح لأنه جزء كبير من المنتجات الموجودة بالأسواق ممكن يضيفوا لها أنواع من السكر الممنوعة مثل المالتودكسترين والسكرلوز، فبدك تكون تقرأ بطاقة البيان وتشوف إيش المنتجات أو المحتويات داخل السكر الموجودة عندك. الشغلة الثانية في بدائل الحلويات مسموح لك الكاكاو، وبذلك مسموح لك الشوكولاتات عالية التركيز من الكاكاو زي 90%، 99%، 85 وحتى 70% كاكاو. حلويات الكيتو المأخوذة من بدائل الطحين مسموحة في الكيتو، بس بدك تكون تدير بالك إنه كمية السعرات اللي فيها عالية جدا، ممكن تثبت لك وزنك. الكاكاو مسموح في الكيتو بكل بساطة لاحتوائه على كمية عالية من الدهون والبروتين، لكن برضو في نشويات. 100 جرام من الكاكاو بيحتوي تقريبا على 25 جرام من النشويات، 15 جرام من الدهون و20 جرام من البروتين. فاستهلاكك للكاكاو بده يكون كميات محدودة بكميات صغيرة، ما بتتجاوز 10 ل 15 جرام من الكاكاو في اليوم. فحتى لو استخدمت الشوكولاتة 100% كاكاو، 99% كاكاو، حتخرجك من الكيتو لأنك وقتها بتكون أخذت 25 جرام من النشويات. وهون وصلنا لسلة الممنوعات في الكيتو، وهي أهم سلة لازم تعرفها كمبتدئ بالكيتو. إيش الممنوع؟ كل أكلك نفسه اللي أنت بتاكله اليوم، بس امنع هاي اللائحة، بعدين بتتعلم المسموح. ممنوع عليك في اللحوم كل اللحوم المصنعة اللي بتلاقيها جاهزة، يعني ممنوع عليك المرتديلا والتركي، ممنوع عليك النقانق، ممنوع عليك البلوبيف. هذه اللحوم ممنوعة لأنه بكل بساطة بحسنوا نكهتها السيئة، عادة بسبب نقص الكواليتي، النوعية السيئة تبعتها، بإضافة الجلوتاميت أو الصوديوم جلوتاميت. هذا الصوديوم بيخرجك مباشرة من الكيتو. إضافة أنه العنصر الرابط لهذه المعاجين من اللحمة هو النشا، فالنشا برضه سكر وبطلعك من الكيتو أكيد. الشغلة الثانية الممنوعة على لائحة الحبوب، فممنوع لك الخبز وما مشتقاته، فممنوع لك الطحين والقمح، ممنوع لك المعجنات، ممنوع عندك الأشياء اللي فيها جلوتين كاملة، بالإضافة البرغل ممنوع، الكينوا ممنوع، السيريالز، الشوفان، كل هذه المنتجات اللي من قائمة الحبوب ممنوعة. ممنوع عليك من لائحة الخضار الذرة، ممنوع عليك البازيلا، البطاطا الحلوة والبطاطا العادية، إضافة إلى كمان الشمندر أو البنجر. أما الزيوت الممنوعة عليك في الحميات الكيتونية هي الزيوت البولي أنساتشوريتد المليانة في الأوميجا 6 اللي بتحفز الالتهابات، زي زيت الذرة، زيت دوار الشمس، زيت الكانولا، زيت الصويا، زيت النخيل، بالإضافة للزيوت النباتية زي الزبدة النباتية والسمنة النباتية، هدول كلهم ممنوعين في الكيتو. أما لائحة الممنوعات في الأجبان والألبان، فالحليب بشكل عام ممنوع، سواء كان مصدره الأبقار أو أغنام أو حتى إبل. اللبن الروب اللي بنشرب شرب ممنوع، أو الزبادي قليل الدسم والعادي ممنوع. كل اللي مسموح هو ما ذكر في اللائحة
السابق. أما لائحة المكسرات الممنوعة فالكاجو والكستنة ممنوعة في الكيتو، إضافة للمكسرات المدخنة والمكسرات الصينية بسبب إضافة الصوديوم جلوتاميت المحسنة للنكهة إلها. الشغلة الثانية الممنوعة بما يتعلق بالفواكه، فكل الفواكه ما لم يتم ذكره سابقا ممنوع عليك بالكيتو، زي المانجا والموز والتفاح والإنجاص وحتى الجوافة والقائمة تطول. البقوليات بشكل عام مسموحة، لكن في أول فترتك دخولك للكيتو يفضل تبعد عنها لأنه أنت لسه مش متعود تحرق الدهون. لكن بس تدخل للكيتو أدابتيشن والفات أدابتيشن بتسمح مسموحة. أما بما يتعلق بالسكريات الممنوعة وبدائل السكر، فالسكر المائدة أو الجلوكوز أو الفركتوز ممنوعين. أكيد السكرين ممنوع، السكرولوز ممنوع، الأسبرتام ممنوع، الملتي ديكسترين والمالتيتول في قائمة الممنوعات في الكيتو. بنهاية حلقتنا لليوم، الكيتو هو نمط حياة. لما أنت بتاكل أكل أنت بتحبه، فبلش بإيش الممنوع وبلش عود حالك على غيابه، لأنه فترة نزولك بالوزن ما حتكون يوم ولا يومين. استمتع برحلتك، خلالها رح تتعلم ما المسموح وما الممنوع، وبتجاربك الشخصية بتكتشف إيش بيطلعك وإيش بدخلك. وبنهاية حلقتنا اليوم، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وإذا كانت العلم نشره. وما تبخل على حالك، بدك تنضم للقناة وتكبس على إشارة الجرس حتى تجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة إلك. وما تبخل علينا بأنك تعمل لنا لايك، فإحنا بتشجيعك نستمر. وبنشوفكم بالحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، باي.